السلام عليكم. سميتي رقية وجيت نعاود لكم حتى نقصتي وتقولوا لي شنو غادي ندير. انا خوتي استاذه وفي عمري 40 سنه. عشت ايام صعيبه بزاف في التوظيف ديالي. راكم عارفين كاين واحد النوع ديال الاساتذه اللي كما كيكون يعني مزوج ما حتى شي حاجه ضروري ما كيتلاح كيف ما تنقولها حنا في التعليم كنقولها الفيافي. معروفه الكلمه الاساتذه ديال التعليم بزاف كنشوفها في الجروبات كيقولوها الناس، كيقولوا الفيافي. كاين اللي غيعرفها وكاين اللي ما غيعرفاش. الفيافي كتعني زعما الجبال راك هو ما وراء الشمس، يعني ما واحد المعيشه اللي ما عمرك تخيلت انك تعيشها. كتعيش في الثمانينات ولا السبعينات في دوك النواحي. دوك الناس باز اللي هما خوتي اللي كيصبروا لداك الشيء، واحد الحياه كيفاش دايره ولكن ما باليد حيله. ملي كيجيك واحد التعيين تماك راه كتهز يعني كتهز حوايجك وكتمشي باش تأدي الرساله على اكمل وجه. وفي الاخير راكم عارفين الصاليرات تبارك الله الزين ديال الاساتذه في هذه البلاد الزينه. تبارك الله داك الصالير اللي كيحفز الاساتذه انهم يشتغلوا مع واخا كنبذلوا يعني مجهود كبير وكبير بزاف، من غير ان ما كاينش ابسط الحوايج ما كاينينش. ديال مثلا كتمشي لواحد البلاصه الاولى اللي خدمت فيها انا راه ما فيها لا ما لا ضو لا حتى شي حاجه. الماء انا بغيته هو الاخر خصني نضرب واحد المسافات بعيد بزاف باش نجيب الماء ونجي لديك البلاصه. انا ما مربياش في داك الوسط، انا مربيه في المدينه ولكن تحكم عليا انني نمشي نسكن تما. يعني الناس اللي ساكنين تما مولفين داك الشيء. انا بالنسبه لي حاجه جديده وحاجه صعيبه ولكن تنقول ماشي مشكل، يعني في سبيل انني نوصل لك الرساله ديال التعليم وهذا ونور دوك الناس اللي تما ماشي مشكل. ولكن اللي كما تنقولوا ما يحز في الانفس، وان كاين واحد الفئه من الناس وللاسف كتلقاهم يعني في المجتمع ديالنا كيحتقروا الاستاذ في هذه البلاد. كل بعدا كيقولوا فينا شي كلمه زينه. هذا قال لك الخدمه ديال الراحه والخدمه ديال لا يوريكم الراحه اللي كنرتاحوا. داك الحرب اللي كنعيشوها مع العقارب ومع الحناش ومع الزبانيات الكحله. اش نقول لكم، اي حاجه تطيح لكم في البال كنتقاتلوا معاها. شفت العجب المتعجب في داك التعيين ديالي. كنت اخوتي عايشه الرعب وانا بنت، تخيلوا معايا كتباقي بنت ماشي حتى راجل وكنطوع على ديك البلاصه. المهم معاناه كثيره وكثيره بزاف اللي دامت سنين. ان كيف ما قلت لكم ملي تيكون موظف يعني في استاذ ما عندوش ما مزوجش ما كيكونش عنده التحاق، وبالتالي كيتحكم عليه بالمؤبد في ديك البلاصه. كتبقى سنين ومنين وانت تماك باش يلاه تجمع لك نقيطات. المهم اخوتي تكرفصت بزاف. ما كنتش كنهبط للمدينه، كنت كنشوف والديا نقول لكم مره ولا جوج مرات في الشهر. ان حتى الترونسبور ما كاينش ومصيبه كحله صافي. راه كنتفكر هادشي، راه كنتفكر ضيعت شبابي في هذيك البلاصه. لا صالير لا الصالير اخوتي كان كيمشي لي غير في هذا في الترونسبور اللي بغيت نهبط للفيلاج حاشاكم 100 درهم باش يهبطني واحد غير جوج خطيوات باش يهبطني نتقدى ونعاود نطلع عاوتاني. 100 درهم 100 درهم في الاني و100 درهم في الروتور. هادشي غير ترونسبور، غير باش نمشي غير للفيلاج ونرجع. عندهم تما استاذ كيسحب لهم واش كيشد الملايين. كنت مكرفصه من جميع النواحي ولكن ما كاينش البديل. ما كنت كنشيط حتى شي حاجه والو ولكن للاسف ما عقلت بداك الشيء حتى الاخر. الناس كيشوفوا غير الكادر استاذ، ما عارفينش ديك وراء استاذ اشنو مخبي، المعاناه اللي مخبيه. وانا سلط الضوء غير على واحد الجزء قليل بزاف من المعاناه كثيره كيعيشوها مساكن الاساتذه. وقلت لكم ما يحز في الانفس ما كيتقال فينا حتى كلمه زينه. الله يجازيك بخير ما كتقال. ملي كنبغيو مثلا تكون عندنا حرقه على المهنه وكنبغيوها تزيد القدام وكنبغيو الناس يوقفوا معانا ويديروا معانا اليد في اليد ويناضلوا معانا ويتكلموا على حقوقنا، لان حنا غير ولاد الشعب كتلقاهم بالعكس هما الاولين ضدنا. وانتم شبعتوا فلاس وانتم شبعتوا نعاس وانتم شبعتوا راحه وانتم زغتوا وما كتحمدوش الله واش غنقول لكم دابزين غير بيناتنا. المهم ما عليناش اخوتي، ما بغيتش ندخل في هذه الدوامه هذه باش ما نخرجش لكم على الموضوع. انا اخوتي قلت لكم هذا موظفه عندي 40 سنه وباقي ما تزوج. بطبيعه الحال ما غاديش نتزوج. علاش شكون غادي يشوفني انا فين كنهبط للمدينه؟ شكون غيتزوج فيا؟ شكون غيتزوج بيا تما في الدوار؟ نتزوج في الدوار ونعيش في الدوار؟ ما يمكنش. كنت قليل كنهبط. ما عليناش. واحد النهار نزلت للمدينه ودرت واحد لابليكاسيون ديال الشط وبقيت كنتكلم مع الرجال. تما تعرفت على واحد السيد هذا اللي تزوجت به دروك. فايت منه مزوج وعنده الولاد وباغي يتزوج مره تانية. السيد خدام في واحد المدينه اكس ما بغيتش نذكر الاسم ديالها. والسيد وتكلمت معاه بعد كنت كنتكلم معاه في الواتساب وبمشقه الانفس كنلقى الريزو في ديك البلاصه فين خدامه. يعني حتى الريزو ما كاينش، بحال قلتي كيقطعوا عليك الماء والضوء والمعيشه، بحال كنحكموا عليك بالاعدام في ديك البلاصه. راكب ما كنبالغش ولكن كاين شي اساتذه يحكموا عليهم بالاعدام في دوك النواحي ومسكين صوتو ما كيوصلش.
ملي كيجي يهضر على ابسط الحقوق كيبداو يبهدلوا فيه. المهم اخوتي ما عندناش باش ندخل في ديك القصه. راه هاد القصه ديالي انا من ناس منهم عادات كيعيشوا هاد المعاناه هادي. ما عليناش. تعرفت على واحد السيد، كنت كنقول يا ربي يا ربي يا ربي نتعرف على شي ولد الناس يكون الله يعمرها دار وهذا وهذا وهذا. بقيت 30 40 عام تنقول شكون باقي غيديها فيا. كيجينا خوتي غير اللي مطلق واللي ميت عليه المراه وهذا وهذا واللي مزوج وباغي المراه الثانيه الى اخره. تعرفت على هاد السيد قال لي شوفي انا ما يخصك معايا خير واللي بغيتي نحضرها ليك، وانا بغيت غير شي بنت الناس بغيت نتزوج بها. قلت له شنو هو السبب اللي خلاك انك تزوج مره ثانيه؟ قلت لي دابا انت مرتك زعما والده لك الوليدات ومسكنها في الدار وقلت لي ما فاهمت وياها، ولكن اشنو السبب الثاني اللي خلاك تزوج؟ قال لي بغيت غير نتزوج مرة أخرى. قال لي ومراتي ما عندهاش نهائيا المشكل، السيدة واكلة شاربة كاسيها يعني عاطيها المصروف ديالها، مرة مهلية في الوليدات، ما عندهاش ضرة ديال المشكل أنني نتزوج مرة أخرى. قلت له واش متأكد من هاد الهضرة؟ قال لي ايه. المهم تلاقينا وفعلا السيد الله يعمر هضر لا يعاب لا يعاب. وانا خوتي بيني وبينكم كنت كنضرب على داك الالتحاق، ما نكذبش عليكم كنت كنضرب على داك الالتحاق لانني عانيت بزاف، خاصه ملي ولات اش نقول لكم وليت كنعس وحدايا العقارب. صافي تما كفرت على كنقول في اي لحظه ممكن نموت بهذا المصطلح. شحال من عقربه قتلت، عضتني بعدا واحد العقربه كنت غنمشي فيها، مشيت فيها لي غجوز شحال وانا ناعسه، ولات عندي فوبيا منهم وعاود رجعت لديك البلاصه. راه داكشي كتير. المهم ما عليناش. صافي ولا كيبان لي غير الزواج فعلا. نختصر لكم القصه، تزوجت بهذا السيد. تزوجت اخوتي عنده هي واحد الدار فيها لتحت والفوق والفوق. هذيك مراتو الاولى كانت ساكنه لتحت، عندها زوج ديال الوليدات صغار. هذيك المراه اخوتي في الاول كان بيني وبينها غير السلام، كنت كندخل لداري الفوق وكنسد عليا الحمد لله صدق لي الالتحاق، التحقت للمدينه واخيرا. هذا هو لافونتاج الوحيد، الايجابيه الوحيده اللي ربحت من هذه الزويجه، هي انني مشيت للمدينه دفعت الالتحاق بالخدمه ديال راجلي ودخلت. ايوا قلت اخوتي حتى انا ندير وليدات، واخا 40 سنه راه باقي شويه الضوء باقي فيا ما يدار، ندير حتى انا وليداتي ونستقر، حتى ولو كيخرجوا لي مشاكل من حيث لا ادري. السيد اخوتي ولا كيطلب مني واحد الطلبات عجيبه غريبه، فهمتوا؟ السيد ما رزينش وكيبان لي متفقه مع هذيك خيتي اللي لتحت. ما وهذيك خيتي بين قوسين اللي ساكنه لتحت، هذيك المراه اللي كان مزوج بها الاولى، السيده ما قاريه، ما بيني وبينها اش نقول لكم سنوات ضوئيه، ما قاريه ما واعيه. وداك النيفو هذاك النيفو ديال الناس اللي كيكون مشمكر كيبغي يدابز في السواق وكيغوت وعيشوري وفيه الصداع وهذا، بحال داك النوع. في الاول السيده كانت مبينه ليا بالله الله يعمرها دار، من بعد ملي طولت معاها وليت ولا عيبها كيوصلني، فهمتوا؟ ولا عيبها كيوصلني وحشيه الهضره والسيده باغا طير وهذاك السيد تقولوا كتجبد منه غير الفلوس. فين ما نازله مع الدروج تقول ليه دور معايا، وما عطيتنيش الفلوس اليوم، اعطيني نتقدى، اعطيني هادي وهذا. مهم السيد بحال تقولوا جالسه معاه غير على قبل الفلوس. انا هذاك النيفو ما بغيتش نهبط ليه. شحال من مره كتجبدني وتبي تدور بيا، ولكن انا ما نديهاش فيها. بطبيعه الحال راه ما غاديش نكونوا كنتحامل وراه ما غاديش نكونوا اسمن على عسل، ولكن اخوتي انا كنت شاده تقاري. ايوا حتى واحد النهار السيد ويفرق عليا واحد الرمانه، كان اخوتي داير لينا النوبه، داكشي العلاقه الزوجيه كان داير لينا النوبه، مره انا مره هي. في الاخر ملي شاف القضيه كيتكرفص قال لي غندير سيمانه هوك وسيمانه هوك. قلت له سير ما عنديش مشكل، ناخذ ديك السهره سي ضارني غير بالخدمه، واخا كتبغى الوليدات قلت له ها انت سيمانه سير عندها ما نشوفش وجهك، غير سير عند ديك المصيبه ديالك واخا فيها النقير اخوتي بزاف. قلت له وسيمانه طلع عندي شان عندي انا، وسيمانه جلس عندها ما عنديش مشكل. صافي هكا قسمناهم. واحد النهار السيد سخن عليه راسو جا عندي قال لي يا ارقيه لقيت واحد الحل، قال لي بغيت نقولوا لك. قلت لها ما هو؟ قال لي انا صراحه بانت لي هاد السيمانه الفوق والسيمانه لتحت ما بلانش. قال لي انا صراحه كنتعذب وكنتكرفس. قال لي شنو بان لك انا عوض فاش نبقى سيمانه هنا وسيمانه هنا نجمعكم بجوج. الناس راه فهموني شنو بغيت نوصل. انا خوتي كان حماره في الاول ما فهمتوش، بقيت كنقول ليه كيفاش شنو كتقصد، ماشي بحالكم نتوما فهمتوها طايره. انا خوتي بالله انا خوتي مقابله غير الجدادات ومقابله الفروض ومقابله تصحيح التفاطر ومقابله مقلوبه على طاساتي القفه، ما عارفه والو في هذا الشيء. انا عارفه هذيك الممارسه العاديه، هذاك الشيء ما عنديش داك السطاج الوحش ديالو هو، فهمتوا؟ قال لي واه رقيه زعما واش ما فهمتينيش؟ راه زعما انت وياها زعما انت مرتي وهي مرتي. قلت لها هي يزيد. قال لي وانت حلال ديالي وهي الحلال ديالي. قلت لها هي يزيد. قال لي ودابا عاود فاش نبدا نتكرفس بحال هكا سيمانه نازل سيمانه هابط نجمعوا كاملين. قال لي ونقضوا غرض ونرتاحوا كاملين. قلت له نوض قاعد.
نوض قعد حدايا، قلت لي لا سخن عليك راسك سير بردو. قلت له واش انت مريض ولا حماق؟ قلت لي واش قاري في الدين ديالنا ولا ما قاريش؟ قلت لي ربي ملي تجيب هاد الهضره. قلت لي نتوما رجال راه جهلتو. قلت لي راه انا ما بقيت فاهمه حتى شي حاجه. قال لي ولا داك الشيء حلال، انا مطيبه انا ما فيها حتى قلت لي ياه. قلت له وسيري اليهوديه الكافر بالله. قلت له المشكله كتصلي كون غير ما كتصلي وتجور كتقرا القران ونقول كافر. قلت له اش من صلاه عندك؟ واش من القران كتقرا؟ واش من تسبيح شادو في الركن النهار وما طال؟ قلت له وصل الله يمسخك. قلت له واش انت بعدا اللي جاي قلت لي فاتحني في هذا الموضوع؟ هذيك مرتك اللي تحت دويتي معاه فيه؟ قال لي والي دويت معاه فيه عجبها الحال، هي ما عندهاش مشكل. يلا وشوف اخوتي المنكر تالي نوصل. قلت لي وصل اللعنات والله وعليك انت ولا وياها. وبقيت اخوتي كنعاير فيه وكنسب، كنعاير فيه ونسب. من داك النهار قلت لها انا حرمت عليك وسديت عليه الباب. سديت عليه الباب من داك النهار ما جا عندي. دابا تقريبا شهر ما عمرو طلع. ما عمرو طلع علاش؟ حيت رفضت ليه الطلب ديالو، حاشاكم رفضت ليه الطلب ديالو. السيد صافي قطع عليا الماء وقطع عليا الضو. دابا خوتي ما عرفتش شنو ندير، واش نطلق من الزمر ونمشي نجلس في دار والديا، لانني كانت الامنيه ديالي انني التحقتها وجابها لي سيدي ربي. ولكن في نفس الوقت ما بغيتش هاين. عرفت كيفاش نشرح لكم؟ ما بغيتش يكون عندي 40 عام، امراه مطلقه، ما عندي وليدات، نعيش عاوتاني في واحد الدوامه عاوتاني المرض. والله ما عارفه كيفاش نتصرف. ومن ناحيه المصروف ومن ناحيه ما نكذبش عليكم السيد مهلي فيا، كيتقدى كلشي من احتى زد، ما طمعش نهائيا في خلصتي. ولكن في نفس الوقت انا قاعده نهز راسي بين قوسين. ولكن اخوتي قولوا لي واش هاد الطلب اللي طلب مني هاد السيد واش مقبول ولا غير مقبول؟ واش بان لكم هاد الشيء عادي ولا ماشي عادي؟ وكنتمنى تنوروني وتقولوا لي شنو غادي ندير وتنصحوني.